نسوي لكم ام علي ان شاء الله. لكن مال طلعات تعرفوه هذا؟ مال سيوح. هاي مال من زمان بدال puff pastry. خلاص الامور طيبة. هذا طبعا بدل puff pastry. مرة سلطات مع ام علي. لا لا. يصوفش.